يا جدعان جاي لكم بقى النهارده بحاجتين حلوين جدا. الحاجه الاولى هي ان احنا معانا ضيف النهارده عزيز على قلبي جدا، هنبدا نساله 5 اسئله وان شاء الله يجاوبنا عليهم، ويا رب تكون الاجابات مفيده للجميع وتكون بتجاوب على كل اسئلتكم اللي انتوا دايما بتسالوها. الحاجه الثانيه بقى وهي درس عن الديزاين اللي ورا ده، يا رب يكون واضح ولكن مش واضح فكده كده هنشرح. هسيبكم مع تقديم الضيف ونرجع مع بعض مره تانيه. السلام عليكم. عليكم السلام، ازيك يا استاذ احمد؟ حبيبي يا استاذ احمد. يا رب تكون بخير يا استاذ احمد. حبيبي يا استاذ احمد. طيب احنا مش عايزين ناخد من وقتك كتير، واللي جمعناه علشان نساله في حلقه النهارده هم 5 اسئله فقط، وان شاء الله في الحلقات الجايه هنجيب لك اسئله من الكومنتات ونجهز لك لسته كبيره جدا. تمام. هو ممكن لحظه بس، هو الفيديو ده هيتذاع على قناه ايه؟ لا دي يوتيوب مش تلفزيون. ايه ده بجد؟ وانا اللي متشيك ولابس الحته اللي على الحبل؟ مش مشكله، محدش هياخد باله. طيب ممكن بس يعني سيلفي سريع بس كده علشان اوريه للعائله الكريمه. لحظه واحده علشان يعرفوا بس ان انا كنت صح من البدايه. طيب اللي تشوفه. المهم بقى جاهز؟ يلا بينا. جاهز جدا طبعا. طب يا استاذ احمد، السؤال الاول، ازاي اجيب عميل برغم ان مستوايا كويس ولكن مش معايا شغل؟ سؤال جميل، سؤال حلو جدا. انا نفسي مش عارف اجيب عميل، مش عارف اعمل ايه. المهم طيب خليني اقول لك على حاجه. في منتجات بتبقى ضعيفه جدا وانت عارف ان هي ضعيفه جدا في السوق، ومع ذلك بتلاقيها يا اخي واخده مكانها في السوق وصيتها مسمع وامورها ماشيه تمام التمام والمبيعات على ودنه. نفس الموضوع يا معلم، انت مستواك كويس جدا ولكن انت مش عارف تسوق لنفسك، مش عارف تبين مميزاتك، انت دافن نفسك ومستني الشغل يجي لك لحد عندك، وده مش هيحصل. الديزاينر الشاطر هو اللي يسوق لنفسه دايما باستمرار علشان يقدر يظهر وسط المجموعه او العدد الكبير جدا اللي بقى موجود دلوقتي من المصممين حاليا. فغذي بقى البروفايل بتاعك كده بتصميمات رايقه واعمل بيهانس حلو، وسيبك بقى من البوستات الحزينه يا معلم اللي انت قاعد ليل نهار عمال تنزل فيها على البروفايل بتاعك ده. اي عميل لو دخل عندك ليه الكلام ده هيخاف منك. اسمع اللي بقول لك عليه. تمام. طيب السؤال الثاني، لو انا حابب ادخل مجال الجرافيك تنصحني بايه؟ انصحك في البدايه انك تتخصص في الحاجه اللي بتحبها. سيبك بقى من الكورس الامريكاني والكورس الروسي والكورس الافريقي اللي بيبدا يقول لك ايه هعلمك افتر افكت وبريمير واي حاجه ليها علاقه بالمونتاج مع اضافه الادوبي فوتوشوب اند الستريتور والانديزاين والحاجات الكتيره دي كلها. الراجل ده بيشتتك، الراجل ده كده مش بيوجهك على طريق صح. انت عمرك سمعت عن دكتور مثلا متخصص في كل حاجه، العيون والبطنه والودان والكلام؟ ما فيش الكلام ده. تخصص في الحاجه علشان تبقى قوي جدا فيها والسكيلز بتاعتك تبقى قويه جدا، وبعد كده الحاجات التانيه هتيجي واحده واحده لما تبقى شاطر في حته معينه. تمام زي الفل يا استاذ احمد. طيب السؤال الثالث، تنصحني اشتغل على اي موقع فريلانسر، ابورك او خمسات؟ تمام، سؤال حلو. بص بقى، انا ما جربتش ولا موقع من الكلام ده، ولكن هقول لك انا ما جربتش ليه من وجهة نظري. حلو. طيب المواقع دي انا بعتبرها اللي هي انا بقدم حاجة قصاد حاجة او خدمة مقابل مادي، فانا كده ما بعملش لنفسي كيان وما بعملش لنفسي وجود وما بعملش لنفسي اسم يقدر يبيع لي على المدى البعيد. يعني انا دلوقتي لو دخلت على المواقع اللي زي دي وفضلت مستمر عليها، وقت ما هخش ممكن اشتغل، وقت ما هقعد مش هلاقي حاجة بتجيني لان خلاص انا اصلا مش موجود. فانا في البداية بصراحة ما حبيتش سكة المواقع دي، ابتديت اعمل لنفسي اسم بقى عن طريق ان انا ابدا انشر في جروبات، ابدا مش عارف انزل ايه على البروفايل، ابدا مش عارف اعمل ايه، اشير ايه، مش عارف ايه. الحاجات دي كلها افضل بكتير من ان انت تشتغل او تركز على خدمه مواقع الفريلانسر، وده من وجهه نظري طبعا. تمام زي الفل. طيب السؤال الرابع، هل مجال الجرافيك اصلا يستاهل ان اتعلمه او ادخله اساسا من الاساس؟ يعني يستاهل، وعايزك تعد معايا المميزات اللي فعلا ممكن تغريك جدا انك تدخل المجال ده وتتعب علشان تتعلم. اولا لو انت شخص متجوز مش هتحتاج ان انت تبعد عن عيالك او تبعد عن زوجتك او تبعد عن بيتك، لانك تقدر انك تشتغل من بيتك بالوقت اللي تحدده انت. ثانيا مش هتحتاج برضو انك تسافر علشان تعمل مبالغ كويسه، لان اصلا الشركات اللي انت هتروح تسافر لها دي ممكن تعمل معاك الشغل وانت برضو قاعد في مكانك. اي نعم مش هيبقى نفس الراتب، ولكن هيبقى اقل حاجه صغيره، او ممكن
يبقى نفس الراتب لو انت ديزاينر كويس ومحترف. ثالثا يا معلم ما تبصش بقى للموضوع ان انت ايه خزنه قدامك انا هدخل مجال الجرافيك هبدا اجيب فلوس كده واكون كده من الحاجات اللي انت، لا مفيش الكلام ده. لازم تتعب في البدايه وما تركزش ابدا على موضوع الماديات، لانك لو ركزت في البدايه صدقني هتلبس في الحيط وفي الاخر مش هتعمل اي حاجه. طيب كلام جميل وزي الفل. السؤال الخامس والاخير قبل ما نختم مع حضرتك، ازاي احدد اسعار تصميماتي واكون كده لا ظالم نفسي ولا ظالم الشخص اللي قدامي؟ سؤال كويس، سؤال جميل. طيب بص بقى، دي حاجه ممكن نتكلم عنها لو جبتوني في حلقه تانية. انا مش جاي احرق كل حاجه النهارده، بس علشان الناس الحلوه اللي معانا دي تقدروا بقى يا جماعه تسيبوا لي كل اسئلتكم في الكومنتات تحت، ولو المعلم اللي قاعد هناك ده جابني في الحلقه الجايه مثلا هجاوبكم على كل حاجه. ممكن تبقى حلقه مخصصه فقط على اسئلتكم. طيب كده تمام؟ في اي حاجه مطلوبه مني تاني؟ خلاص همشي؟ هتقبضوني دلوقتي ولا ايه؟ همشي خلاص؟ طيب اوكي ماشي، يلا السلام عليكم. طيب شكرا ليك يا استاذ احمد، نورتنا، ويا رب تكون اجابات الاستاذ احمد كانت واضحه وزي الفل. بينا بقى نخش على موضوع النهارده. وانا قاعد يا سيدي في امان الله زي ما متعود كالعاده، فجاه لقيت منشن، فقلت هدخل بقى اشوف المنشن ده بيقول ايه. لقيت بيتر عامل بوست وبيسال الديزاين ده اتنفذ ازاي، وبدات ناس كتيره جدا في الكومنتات تقول بعض المقترحات، ولكن لقيت صديقي برضو عامل لي منشن وبيسالني ازاي. اسكت انا بقى؟ لا طبعا. قمت داخل يا معلم مصور لك درس كامل ازاي نقدر نعمل الديزاين ده بالتفصيل بالطريقه بتاعتنا السهله والسلسه العاديه. فاتمنى انك ما تبخلش عليا بالاشتراك في القناه ولايك للفيديو وكومنتك التشجيعي، والاهم من ده كله بقى انك ما تنساش انك تصلي على النبي في قلبك. ويلا بينا نخش على الشرح. خلينا قبل ما ابدا هقول لك على اغرب موقف حصل لي في موضوع الجرافيك ده في بدايه ما ابتديت بقى. اول ما رحت المطبعه بقى اول يوم شغل بقى ومش عارف ايه، وكان بص حياتي واقفه على تقييم كل واحد هيدخل يشتغل معايا. المهم جالي واحد كده جاب لي صوره، كنا شغالين على حاجه طبعا مستشرقين والحاجات بتاعت زمان، فالصوره فيها حمار ماشي كده يعني ماشي قدام، فلقيته بيقول لي انا عايز نفس الحمار ده يبقى ماشي ناحيه هنا. فبقول له ازاي؟ طبعا الكلام ده بالذكاء الاصطناعي، الكلام تقريبا من 10 سنين يعني. فبقول له ازاي؟ طب ينفع نغير صوره الحمار ده؟ قال لي لا انا عايزه هو بدل ما هو ماشي كده خليه ماشي كده. ما تفهمش ازاي بقى، هو كده هو يا باشا، ده هو ده، يا اما انت كده مصمم تعبان وما تعرفش حاجه في حاجه يعني. المهم انت ابدا قول لي اغرب موقف حصل لك برده في الكومنتات، خلينا نشوف الضحك بقى. تمام، صريخ ضحك بقى يحصل. طب يا سيدي الدرس ده تمام زي ما قلنا الفكره الاصليه بتاعته موجوده علشان نبقى بندي لكل واحد حقه. تمام، يعني مش انا اللي مخترع الفكره، هي الفكره موجوده بالفعل، ولكن انا عايز اقول لك اتنفذت ازاي. حلو كده. وقبل اي حاجه صلي على النبي واعمل اشتراك ولايك للفيديو، هتلاقي علامه اللايك عامله كده يا باشا هتنورها، بس مش هتعمل حاجه تانية، دي بتساعدنا بس ان الفيديو يبدا يتشاف والناس تبدا تستفيد والكلام ده. طيب تعالى بقى لمرحله الصور، واللي لازم اقول لك في كل مره انا كتبت ايه علشان اوصل لنفس الصور دي بالظبط. حلو. طيب خلينا اروح على شاتر ستوك او ادوبي ستوك، يعني في صور كتير انا جبتها من ادوبي، ولكن يعني شاتر وادوبي الاثنين قريبين جدا من بعض. هتقول لي بس المواقع دي بتحتاج لاشتراك ومش عارف ايه، هقول لك ان في لينك في الوصف تحت انا شارح فيه ازاي تبدا تشترك باقل اسعار في جميع المواقع المدفوعه، انزل شوف وان شاء الله الفيديو هيعجبك. تمام. طيب هنا هبدا اقول لك اول حاجه صوره البحر اللي هي بيبقى فيها موجه بالشكل اللي انت شايفه ده اهو. كل اللي انا عملته هنا في السيرش ان انا كتبت اندر ووتر، تمام، وهكتب بارت بالشكل ده. بص معايا كميه الصور والبحور اللي فيها التمويجه اللي احنا هنبدا نسقط فيها رقم 5. حلو. ابتديت اخد وقت كده في مرحله السيرش لحد لما لقيت الصوره اللي انا شايف ان هي كويسه زي الفل. طبعا كلهم ينفعوا اصلا ما فيهمش مشكله. طيب الحاجات الطايره هكتب ووتر سبلاش بالشكل ده، هتلاقي الحاجات اللي هي بتطير والحاجات اللي انا جايبها لك برضه فل كده، ما عملتش اي حاجه، الدنيا سهله زي الفل. تمام. طيب خليني اخدك مش لفاصل سريع ولكن حاجه كده سريعه. فونت حمدي الاصدار الرابع اللي تقدر دلوقتي تطلبه بخصم 50%، هو اصلا سعره رمزي جدا وبتاخد مع الخصم مميزات قويه جدا جدا. الفونت طبعا زي ما انت شايف كده حاجه مختلفه تماما عن جميع الاصدارات اللي فاتت، وبتاخد بقى باكج كامله بالشكل اللي انت شايفه قدامك ده. اولا فونتات عربي اهو منقاها لك بالواحده، فونتات فعليا كل فونت فيهم هتلاقيه مميز جدا عن التاني، ولكن طبعا كل الفونتات دي موجوده على النت. انا كل اللي عملته ان انا جمعت لك الحاجات اللي تستخدمها بقوه بس. تمام. فهتلاقي 232 فونت عربي. الفولدر الثاني برضه فونتات انجلش برضه قويه جدا ومميزه جدا، 206 فونت اهو. وهنا الاربع اصدارات بتوع فونت حمدي كلهم مع مكتبه الصور اللي حرفيا انا قعدت فيهم ايام، والله ايام، والفونت فعلا اخد منه شهور، فالموضوع فعلا متعوب فيه قوي يعني. فلما تيجي تفتح الصور كده هتلاقي صور قويه جدا بكواليتي عاليه جدا جدا جدا. فبص معايا كده كمية الجمال اللي ممكن تقعد يعني تركز عليه. وهتلاقيني مقسم لك بقى اسماك، اسنان، اشجار، اشخاص، بيتزا، حليب، خضروات، ذكاء اصطناعي، سيارات، فراخ مثلا، حاجات برضو مختلفة وحاجات قوية جدا جدا.
بالشكل اللي انت شايفه قدامك ده، وهتاخد برنامج زارا 3D بالتسطيب وفيديو كامل بقى بشرح لك فيه ازاي تعمل ستايلات مانوال بايديك وحاجات كتيره يعني. بص، وكمان ملف ستايلات، وبشرح لك ازاي تطبق الستايلات دي على التكست او النصوص بتاعتك. طيب الاميز بقى من ده كله ان انت هتاخد، يعني انت هتدفع مره واحده وهتبدا تاخد اضافات مستمره مدى الحياه. يعني كل فتره والتانيه هتلاقيني ببعت لك اضافه جديده وبقول لك الاضافه دي مجانيه ليك انت طالما انت دفعت او اشتريت مره واحده. فبالنسبه لملف الستايلات هيقدر يخليك تعمل النصوص بالشكل الكويس ده، وكل الصور اللي انا مستخدمها دي موجوده في ملف الصور. فبص معايا كده، كل الستايلات دي سهل جدا انك تعملها وانا عامل لك فيديو شرح بالتفصيل. زارا بقى بيعمل ايه؟ برنامج زارا 3 دي بقى، عشان في ناس كتيره جدا سالتني، بتعمل النصوص بالشكل اللي انت شايفه قدامك ده كده او كده او كده يا معلم او كده يا صديقي. فاظن مش هتبقى محتاج حاجه تانية خالص لموضوع النصوص، هتقدر تتنوع وتعمل كل اللي نفسك فيه. اسف للاطاله، يلا بينا نرجع على موضوع الدرس. طب يا سيدي خلينا نبدا اروح على المقاس اللي هنبدا نشتغل عليه. هعمل نيو هنا كده، وكل اللي هشتغله هنا بقى بالبكسل هعمل 3000 عرض في 3800، ده المقاس اللي ظبط معايا في ريزوليوشن 150، وهبدا اعمل كرييت بالشكل ده. كل اللي هعمله بقى ركز معايا، هبدا اخد الصوره بتاعه الميه اللي هي بالشكل ده وهبدا اشدها معايا على الفوتوشوب بالشكل ده كده، وهبدا اشدها لفوق شويه بالمنظر ده. حلو، وهرجع مره ثانيه للصور، هاخد الصوره دي على الفوتوشوب كده وهبدا اكبرها شويه واطلع بيها لفوق بالشكل ده. تمام. طيب هدمجهم مع بعض ازاي؟ وانا واقف على اللاير دي هبدا اعمل ماسك، وهجيب اداه الجريدينت تول وهبدا اشد من تحت لفوق. بص، ولازم يكون المربع هنا اسود مش ابيض اهو، بالراحه جدا بقى كده. بص بص لحد لما تخفي الابيض ده خالص، ولو غلطت طبعا كنترول زد كده اهو علشان ترجع خفيف جدا اهو. تمام، لسه في حته على اليمين اهو. كل لما تغلط يا باشا كنترول زد وارجع ايه ظبط الدنيا. فبص كده زي الفل قوي. تمام. طيب السما دي علشان اكملها هعمل ايه؟ طيب علشان اكمل السما سريعا بقى هستخدم الذكاء الاصطناعي، لكن الناس اللي ما عندهاش هسيب لك السما كامله فما تقلقش. انا كل اللي هعمله ان انا هعمل سيلكت على الجزء ده وهبدا اروح عند ويندو وهبدا اعمل هنا جنريتيف فيل جنريت. فبص معايا كده الثلاث اختيارات، اعتقد ده افضل واحد. طبعا دي ميزه الذكاء الاصطناعي، انا بصراحه ما بقتش استخدمه غير في الحاجات البسيطه دي، ما بقتش احب اعتمد عليه خالص، يعني لازم تبقى دماغك شغاله فعلا. تمام. طيب كده خلاص السما اهي باللاير بتاعه الجزء اللي فوق هعملهم ميرج كنترول ايه. تمام. كنترول تي وثبت صبعك على الشيفت وابدا شد الجزء ده ناحيه الشمال لحد ما تخفي الشخص اللي موجود ده، وهدي على اليمين شويه، وبعد كده كليك يمين هات الورب وابدا يا باشا اعمل الكيرف بتاعك الحلو اهو في الشكل بقى اهو. يعني ارفع كده من هنا، طلع بس الراجل ده وارفع من هنا وانزل من هنا اهو. بص لحد ما تحس ان انت خلاص يعني الكيرف بالنسبه لك فل. تمام كده زي الفل قوي. طيب خلينا افتح نفس المقاس لوحده بقى علشان اظبط رقم 5 اهو. هو كده مظبوط اهو. هبدا اعمل كرييت مقاس فاضي خالص، هبدا اعمل اي باك جراوند تكون غامقه شويه مثلا بالشكل ده، وهبدا هنا احط رقم 5 كده، اي رقم مش فارقه بقى براحتك. ركز معايا بقى، الموضوع مش صعب خالص. كل اللي هعمله ان انا هاجي عند فيل هنا هخليها 0%، هيبدا يختفي معاك بالشكل ده ما تقلقش. هبدا ادوس كليك يمين على اللاير بتاعته وهعمل بليندنج اوبشنز بالشكل ده. هتفتح القائمه دي ومن هنا هنروح للبيفل. كل اللي هنعمله بص اصلا هو اول ما دوست اساسا عمل ايه، بس غالبا هنا في ستايل دي هتبقى عندك ستروك، فهتلاقي مفيش حاجه ظهرت. اول ما تغيرها للي قبل الاخيره كده بص كده هتلاقي الدنيا كلها بدات تظبط معاك. الارقام بقى يا معلم اللي قدامك والحاجات اللي قدامك اعملها زي ما هقول لك بالظبط. تمام. احنا قلنا هنا خلاص اللي قبل الاخيره، وهنا هنختار اول واحده، والرقم اللي هو ده هنخليه 272، والسايز هنا هنخليه 43. فبص معايا كده ايه اللي بيحصل، وهنا 1 وهنا 5، ولو في علامه صح من هنا شيلها، وهنا هنخليها 100%، والرقم ده هيكون 14، ومن هنا هنختار الاختيار اللي انا واقف عليه ده، ومن هنا طبعا مالتيبلاي زي ما هي، وهنا الكيرفات هتختار الشكل اللي هو فيه طالع ونازل ده. لو متغيره عندك اعملها زي دي بالظبط، هتلاقيها هنا كده في الاختيارات اهو. سهله. شايف اصلا الموضوع الشكل اتعمل من غير اي حاجه نهائيا وبدون اي تعب اصلا، يعني ما تعبناش نهائيا. تمام. طيب الخطوه اللي بعد كده هنخش على الانر جلو بالشكل ده، وركز معايا هعمل ايه. هبدا اغير هنا السكرين. حلو. والرقم ده هخليه 36، وهنا 0، الرقم ده 18، ولو هي موجوده على سنتر هنخليها ايدج. كنت موقف الكاميرا ونسيت اشغلها، انا عمال يحصل الموقف ده لتالت مره والله، يعني تالت مره. تخيل انا صورت المقدمه دي في تقريبا في 4 ساعات. تمام.
وببص في الاخر اتفاجئت ان الكاميرا ولا المايك بيصوروا، وقمت عدت الموضوع، وبعد كده رجعت تاني يوم اللي هو المفروض امبارح بصور الدرس الكامل بعد ما خلصت، وقلت الحمد لله اخيرا خلصت. ببص لقيت الكاميرا والمايك تاني ما كانوش بيصوروا، ودلوقتي وقفت الكاميرا وبتكلم، بس الحمد لله طلع ان المايك شغال بس الكاميرا يعني يا جماعه اقسم بالله الموضوع فيه هلك وتعب، لكن الحمد لله رب العالمين. طيب هنا زي ما قلنا لو سنتر هنخليها ايدج، تمام. الرقم ده خلاص 18، الرقم اللي تحته بتاع السايز هنخليه 158 بالشكل ده، وهنا 52 وهنا 0 وشكرا يا معلم، مش هنعمل اي حاجه. بص كده رقم 5 بقى عامل ازاي. طيب تعالى بقى نشده على الديزاين بتاعنا. بص هتلاقي ان هو اصلا ازاز اهو بدون ما تعبنا في اي حاجه، والموضوع زي ما قلت لك اسهل مما تتخيل يا معلم. حلو. خطوه صغيره بقى عايزك تركز معايا فيها. انا هعمل كنترول جي علشان اخد كوبي من نفس اللاير، وهمسك اللاير اللي تحت، تمام. خليني بس اقفل لك التاب دي علشان اكبر لك كده اللايرات اهو. همسك اللاير اللي تحت وهحود بيها شمال وتحت كده اهو. بص انا بس عايز اعمل 3 دي، تمام، ولكن هم مش لاحمين في بعض. علشان الحمهم في بعض هعمل ايه بقى؟ هثبت صبعي على الالت، تمام، والنزول شمال وتحت اللي انا عملته ده هعمله ولكن العكس، هيبقى يمين وفوق. بص كده وانا مثبت صبع على الالت، فهيعمل تكرار ليارات. ركز معايا او شمال فوق شمال فوق. بص ما تشغلش بالك باللون اللي بيحصل ده. هستنى كده عشان بيبقى فيه لاج. بص كده يا دوب بدأوا يلحموا شويه، هطلع كمان شويه يمين فوق ورا بعض. انا بتكتك اللي هو كده، تمام، علشان اعمل تكرار للليارات دي لحد ما تلحم في بعضها. حلو. انا كده واقف عند اول لير اهو. زي ما انا واقف كده هبدأ انزل كده لحد اخر لير تحت، وهدوس شيفت وهدوس كليك على اللير، واروح اعمل كنترول اي. هعمل ميرج لكل الليرات دي فتبقى لير واحده مدياك شكل 3 دي. يا رب تكون الامور كلها سهله كده. لير واحده اهي ولير واحده فوق. حاجه عند اللي انا واقف عليها واغير هنا للمالتي مثلا. بص مش اقوى حاجه، هبدا انزل. اعتقد دي كويسه بس هنحتاج ان احنا نقويها شويه، فممكن نروح عند البلندنج اوبشنز مره تانية ونيجي عند البيفل هنا. بص معايا يا سلام، هقلل بقى شويه يعني على قد ما اقدر. بص والله العظيم تحفه اهو يا معلم. ابدا بقى اتحرك بالحاجات دي لحد ما تحس ان هي مدياك الشكل المظبوط اللي ايه بالظبط. بص معايا كده، سهله بامر الله. طيب هبدا اعمل الاتنين دول في جروب اهو. في خطوه كمان برضو محتاجك تركز معايا سيكه فيها، سيكه واحده بس. هعمل من الجروب ده كوبي، يعني كنترول جي كده انا معايا جروبين. هخفي اللاير اللي فوق دلوقتي وهاجي عند اللاير اللي تحت، هعمل ماسك وهبدا اجيب البرش تول وهبدا احذف. بص لحد فين؟ لحد الجزء اللي انا عايزه يخش جوه الميه اهو. صغر السايز بص لحد مثلا اول الجزء ده. حلو كده، ده جزء لوحده في جروب لوحده في دنيته لوحدها. هبدا اخفيه دلوقتي وهبدا اظهر الجروب اللي فوق وهقف عليه. هعمل ماسك. فهمت انا هعمل ايه؟ هجيب براش تول وهبدا احذف الجزء اللي تحت لحد بص الجزء ده، علشان بس اخلي ده لوحده في جروب وده لوحده في جروب، وما اقعدش بقى الف وادور واتعب نفسي. يبقى انا كده ايه مظبط دنيتي اهو. ده جزء وده جزء. يبقى انا لو مسكت الجزء اللي تحت اللي هو ده وابتديت مثلا اقلل الاوباسيتي هنا كده، بص معايا بقى اللي بيحصل. انت كده بدأت تخليه يخش جوه المية بكل سهولة وسلاسة، ما فيهاش اي مشكلة، تمام. اي نعم مش مدياك الشكل الحلو قوي علشان بس ما اقعدش ايه يعني اخدك في دوكة زي ما بيقولوا. فاحنا هنظبطها ازاي؟ هبدأ اجيب الشكل بتاع المية اللي هو ده وهبدأ اشده معايا كده وهبدأ اخليه يكون فوقهم فوق الجروبين بالشكل ده اهو. وهبدأ اصغر شوية، وكل اللي هعمله ان انا هغير النورمال للمالتيبلاي اهو. بص معايا كده بقى، كنترول تي كليك يمين وهجيب الورب وهبدأ اسحب بقى الاشكال دي او الخط بتاع المية ده مع الكيرف بالظبط بتاع المية بتاعك الرئيسي اهو. بص يا باشا سهلة وبسيطة. هتقول لي بس في اختلاف يا عم احمد وانت كده مش هقلب لي الدنيا وبتكروتني. اقول لك لا يا باشا، اعمل كنترول يو وامسك اللون كده، ابدأ ايه خليه شبه اللون بتاع المية بالظبط. حلو زي الفل اهو. وهبدأ اعمل ماسك على نفس اللاير. هجيب البراش تول وهبدأ ادمج. بص بقى بص، بس خليني اقلل الفلو بقى شويه علشان ايه ما يمسحش معايا بقوه يعني. بص يعني ابدا بقى براحتك ادمجهم مع بعض لحد لما تيجي تبص كده من بعيد لاول مره. خليني بس اطلع بيها لفوق شويه، هتحس ان الخط فعلا فوق الجروبين فمديك الشكل المظبوط قوي. انا ممكن اعمل كنترول ام وانا واقف هنا على الجزء بتاع اللاير، كنترول ام اهو، والكيرف ده ممكن اطلع بيه لفوق شويه بص علشان اخلي برضو درجه اللون بتاعه الميه تكون
بص يعني الكيرف ده انا ببدا اتحرك بيه اهو، تكون ماشيه بنفس الدرجه بالظبط، فتديك ايحاء ان فعلا الكلمه مقسومه نصين. سهله سهله. تعال بقى نخش على الحاجات الباقيه. هاخد مثلا ايه حاجات زي اللي طايره دي مثلا، هبدا كده اشدها، هعكسها مثلا اهو، وهبدا اعمل سكرين. انا كل اللي انا عايزه الحاجات المطرطشه دي كده، هبدا بس اصغر شويه. تمام. هعمل ماسك كنترول اي، انا هبدا اعكس الماسك او هخفيه. هجيب بقى البرش تول اهو، وهخلي المربع هنا يكون ابيض، بدوس اكس علشان اخليه ابيض او اسود، وهبدا اظهر الحاجات اللي انا فقط عايز اظهرها. دي ميزه ان انت تعكس الماسك، انت كده بتبدا تظهر اهو بالبرش الحاجات الصغيره اللي انت عايز تظهرها. خلاص خلصت، ثبت صبعك على الالت وشد كده، هتعمل كوبي، كنترول تي وكليك يمين، وابدا اعكس من اللي قبل الاخيره اهو، علشان تدي كده احساس ان الكلمه اول ما خبطت او الرقم اول ما خبط عامل ايه الفقاقيع الصغيره. حلو. طيب تعال نرجع للصور مرة تانية. ناخد مثلا صورة زي الصورة دي، وهبدأ أغير برضو السكرين. بص الشكل، أنا عايز بس الجزء الصغير ده يكون هنا كده بالظبط أهو، وهبدأ زي ما قلنا ماسك كنترول اي علشان أعكس، وأجيب البرش تول أظهر الخفيفة أوي دي. بص معايا، لو زدت أوي كده بعمل كنترول زد أهو، برجع عادي أهو. تمام كده زي الفل، حلو أوي. تمام. ممكن ناخد إيه، ممكن ناخد حاجة زي كده أهو برضو سكرين، ممكن أخليها تبقى هنا كده. بص بس انا حاسس ان هي كده بقت كتيره وزحمه، يعني انا حاسس اللي تحت دول عاملين تشويش شويه، اللي هم دول ممكن اقلل الاوباسيتي بتاعتهم شويه. بص كمان دي برضو حاسسها كتير قوي، فممكن اصغرها مثلا شويه، واقف على اللاير بتاعه الماسك بتاعتها، ولو في حاجه زياده اكس علشان اغير للمربع الاسود، وهبدا احذف. بص خفيف برضو، يفضل ان انت ما تشوش على الحاجه، يعني مش علشان تبين ان هي حلوه تروح مبوظه، فاهم؟ فكده انا شايف ان الدنيا تمام. تعالى بقى للخطوه اللي بعد كده، خطوة المية اللي هتبقى جوه رقم 5. هاخد الجزء ده وهبدأ اشده معايا. بص بقى يا معلم، هزوم كده علشان اشوف الدنيا فيها ايه، وممكن اعكسها اللي هو اهو، اخلي الجزء ده يبقى هنا، واثبت صبعي على الكنترول كده، وابدأ اظبط الشكل ده مثلا كده. انا بخلي هنا اول الصورة يبقى ماشي مع اول الحرف او الرقم، وهبدأ انزل اخليه بين الجروبين، بين الاتنين جروب. بص يعني ده الجروب الاول واللي تحت الجروب التاني، وانا مخلي الصورة دي في النص، فهتديك احساس ان الميه كانها جوه زي الفل. طيب هات البين تول وابدا امسح او امشي مع الرقم من هنا كده بالظبط. بص مثلا اهو، وهبدا الف كده كنترول انتر، وهعمل راسترايز لللاير بتاعه الميه دي، وهعمل ديليت. بص كده في بقى الجزء اللي على الشمال ده عادي ممكن ايه نحذفه، او حتى نمشي بين تول زي ما عملنا اهو، علشان لا تبقى في حاجه طالعه ولا حاجه داخله. تمام. هبدا اجيب بقى الاستيكه السايز الخفيف، هقلل الفلو هنا شويتين، يعني مثلا 30 او 38، وبالراحه جدا. بص بص ابدا احذف كده اول الكلام ده من هنا. بص بص معايا، يا رب على الجمال، حاجه اقسم بالله تحفه بصراحه، مش علشان انا اللي عاملها لا خلي بالك، الحاجه الوحشه بقول عليها وحشه ما بتفرقليش. هتلاقي الدنيا بدات تبقى في التوب يا معلم. هات بقى العصفوره الجميله دي علشان تديك كده لون كده محترم يمشي مع الالوان الصيفيه دي. تمام. هنبدا نعكسه، وهبدا اخليه يبقى فوق خالص اللاير بتاعته، وهبدا اصغره كده ما يبقاش كبير برضه. تمام. لان احنا عايزين التمركز البصري يبقى على الحاجه الرئيسيه بتاعتنا. تمام اهو. احنا ده كله لسه ما عملناش علامه ال100%، خد بالك انا مش ناسي متقلقش. طيب هجيب السمكه دي وهنزلها زي ما قلت لك برضو بين الجروبين، وهخليها تبقى تحت اللاير بتاع الميه اهو، وهنا هكبرها شويه مثلا كانها يعني ايه في قلب الميه وعايزه تنزل البحر تاني. فبص معايا كده هتلاقيها فل قوي. ممكن بس نكبرها شويه اهو. الحاجات الصغيره دي على فكره بتفرق جدا، اوعى تستهون بيها. وهنا هجيب صوره الولد ده قصته لك، يعني هسيبه لك مقصوص جاهز. حبيت احط حاجه في الجزء اللي هو الميه ده، كان في اصلا شخص احنا حشناه، فانا حبيت احط طفل كده يكون برضو الوانه ماشيه مع الالوان بتاعه الديزاين، وهبدا ايه اخليه يبقى بالشكل ده على الشمال كده. والرساله دي يا معلم ابتديت اكتبها عادي. الفونت طبعا هسيبه لك اللي هو الفونت الاولاني اللي انا كاتب بيه كلمه انجوي. تمام. هسيب لك الجمل بي اس دي او بي ان جي، وهسيب لك الفونتات اللي كتبت بيها علشان ما بقاش ايه بخلت عليك بحاجه. طبعا الكلام تحس ان هو مش واضح قوي الابيض مع الارضيه، فانا ممكن انزل لتحت كده، هعمل مثلا نيو لاير فوق اللون بتاع البحر ده، وهبدا اجيب اداه الجريدينت تول، وهاخد الدرجه الغامقه دي مثلا، وهبدا اشد كده من تحت لفوق. فبص معايا كده، لو غيرنا بقى هنا النورمال دي للمالتي مثلا هتديك شكل حلو قوي، ولكنها غمقت بزياده، فاحنا ممكن نقلل الاوباسيتي شويه او ننزل باللاير دي
لتحت شويه فيبين بس الابيض سيكه صغيره، هتديك شكل حلو قوي يعني. بقول لك الاهم من الشغل تظبيط الشغل. طيب هنا رقم 5 تقدر انك تعمل سيلكت عليه وتغيره لعلامه ال100% فيديك نفس الشكل، لان كده كده الارقام ثابته. فبص هنبدا نسحبها معانا اهو ونبدا نصغر فيها. طبعا مش هنحتاج بقى ايه نعمل فيها الشغل اللي او انت ممكن تعمل الكلام ده من البدايه، بس عادي انا ما حبيتش يعني اخليها مع رقم 5، حبيت اشرح لك كل الكلام ده على 5 لوحده، او جايز اكون نسيت يعني علشان ما اقعدش ايه اظبطها يعني. تمام. وابدا اشد ايه اخليها تبقى كده، وابدا مثلا اقلل الاوباسيتي شويه فهتلاقيها برده شكلها جميل مش هتقول لك لا. تمام. طيب تعالى بقى خطوه مهمه شويتين، هنقف فوق خالص وهبدا اعمل نيو لاير وهبدا اروح هنا لفيل، ومن هنا هختار ال50 جراي والنورمال هغيرها لاوفرلاي، وبعد كده هعمل اوكي هيديك الشكل ده. هتيجي عند النورمال هنا هتغير لاوفرلاي وتبدا تجيب اداه البيرن اهو، وهتبدا تمشي كده بس حاول ما تطلعش لبره بقى اهو. بص كل ما بطلع برجع ادوس كنترول زد. بص انا هغمق الحاجات اللي انا عايز التفاصيل تبقى ظاهره فيها شويتين بقى. بص اي حاجه برضو تزيد تقدر انك تقلل برضو الرقم ده علشان الدنيا متبصي قوي يعني اهو. طبعا لو في حاجه باظت بالاستيكه تقدر تحذف كده، انا حاسس ان الجزء ده زاد مني بزياده. هبدا ارجع لاداه البرن تاني اهو. طبعا جايز ما تحسش باي فرق بس هوريك دلوقتي حالا الفرق عامل ازاي. طبعا اداه الدوج اند بيرن دي غنيه عن التعريف، بنستخدمها دايما في الريتاتش بقى والحاجات اللي هي الايه اللذيذه يعني. فتعال نبص كده قبل وبعد. انت هنا ابتديت تظهر تفاصيل اكتر وبقوه اكتر فاهمني، فالموضوع بيبقى حلو يعني اهو. لو عايز تستخدم الدوج مثلا في تفتيح اي حاجه كده بسيطه اهو بتقدر، بس انا مش عايز دوج بصراحه، حاسس ان هي تمام يعني. طيب ممكن نعمل نيو لاير مره تانية، وهبدا اجيب اداه البرش تول، هكبر السايز وهجيب البرش الخفيفه وهغير اللون هنا للعسلي شويه اهو، وهبدا اعمل هنا كده لايت، بس خلينا اعلي الفلو 100%. هعمل لايت زي ما انت ابدا اغير العسلي ده لابيض شويه كده وهعمل اوكي، وهصغر السايز لحد ما اخلي الدايره تبقى في نص اللايت بالظبط، وهدي هنا كليك فهيبدي عسلي في ابيض. فانا همسك اللايت دي كده بقى بالسهم اهو اخليها على اليمين، وهغير النورمال دي لسكرين. بص معايا تحفه بمعنى الكلمه يعني اهو. هنا هقلل الاوباسيتي شويه، وممكن اخلي ساتوريشن هنا يبقى رايح للابيض شويه كده مع العسلي مع مش عارف ايه، هيديك شكل حلو قوي يعني. تمام. زي ما انت بقى تعالى للسلكتيف كلر وابدا امسك بقى كل لون يا معلم لوحده. يعني مثلا عندك الريدز هنا، اعتقد اللون الاحمر مش معانا فسيبك منه. الاصفر ممكن اهو. بص بقى الاصفر بيعمل ايه، السمكه مع العصفوره. تمام. هنغير هنا مثلا للون السماوي. حاول بقى ما تخليش تون الديزاين تبقى رايحه للازرق قوي يعني، خلي اللون يبقى ماشي الازرق مع التركواز شويه. بص انا بهتم لك بالتفاصيل الصغيره اهو، علشان في ناس بتقول لي اهتم بالحاجات الصغيره عشان الديزاين يبقى قريب جدا من اللي انت بتبقى منزله. فانا بحاول والله على قد ما اقدر اهو. هنا الرصاصي، طبعا الارقام مش ثابته علشان ما تقولش ان انا سريع، لا الحاجات دي على حسب عينيك يعني. شوف انت حابب تعمل ايه وظبطه. تمام زي الفل. زي ما احنا هنبدا نعمل على الكالر بالانس. وبص بقى يا معلم على الهادي برضو اهو، الهايلايتس مثلا، الشادوز. تمام. هنيجي بقى لاخر خطوه وهي الكاميرا برو. تمام. انا واقف عند اول لير فوق، هبدا انزل لتحت كده شيفت وهعمل سيلكت على كل الليرات. هجيب السهم ثبت صبعي على الالت وهدوس سهم فوق هيعمل لي كوبي من كل الليرات دي. هعمل كنترول ايه وهبدا اجيب اداه السيلكت كده، هعمل سيلكت على الجزء ده عشان في حاجات خارجه بره، هعمل كنترول جي. فانا كده معايا الديزاين لوحده اهو، وهبدا اروح عند الكاميرا رو من هنا. هاجي هنا بقى في الكاميرا رو يا باشا. بص اهو حاجات برضو على حسب عينيك، مش هقول لك بقى اعمل الارقام زي ما انا بعملها والجو ده، لا براحتك، واحده واحده على مهلك خالص. طيب هنا بقى الفلتر ده بيعمل ايه؟ بص بيخلي الموضوع يبقى طالع كده بارز كده او يرجع لورا، فاحنا هنخليه يبقى بارز سنه كده اهو، اللي هو ده. تمام جدا اعتقد كده زي الفل. هبدا اعمل اوكي وهنشوف كده قبل وبعد. بص معايا اهو. طبعا لو الالوان زادت ممكن كنترول يو وتقلل ساتوريشن شويه وتخلي كمان اللون هنا يبقى رايح للتركواز اللي قلت لك عليه اهو، فتبقى متحكم في كل حاجه. فانت قول لي ايه رايك، وما تنساش زي ما قلت لك تصلي على النبي وتعمل لي اشتراك وتعمل لي لايك وتعمل لي كومنت تشجيعي لو مش هرخم عليك ومش هتعبك معايا. وبس كده يا سيدي. هنا اقدر اقول لك ان انا وصلت معاك لاخر الدرس. ما تنساش بقى انك تشترك في القناه علشان اللي جاي زي ما قلت لك هتكون حاجات قويه جدا جدا. وما تنساش كمان انك تصلي على النبي في قلبك. اشوفك على خير. سلام.